هل السعادة الحقيقية إخواني وأخواتي أن تحصل على كل ما تريد من متع وملذات في الدنيا، أم أن هناك مفهوم آخر للسعادة؟ خلينا نشوف واحد أوتي من كل نعم الدنيا الممكنة. إلفيس بريسلي، شاب جميل الشكل، أوتي صحة وعافية وجسد سليم، كان شديد الغنى، لديه من النساء ما يريد، وأوتي زوجة من ملكات جمال عصره. إلفيس بريسلي إخواني وأخواتي ملك الدنيا وما فيها، ومع كل المتع التي كانت عنده. هل تعرفون كيف مات هذا الأسطورة؟ مات إلفيس بريسلي في حمام بيته من جرعة مخدرات زائدة. وكل من يقرأ سيرة إلفيس يعلم أن هذا الرجل لم يكن سعيد في حياته، بل كان كئيبا وكثير الحزن وكثير الهموم. مشكلة إلفيس بريسلي إخواني وأخواتي ومشكلة الكثير مننا أننا نبحث عن السعادة في الأماكن الخطأ. يعتقد الشاب أنه إذا تعرف على بنت فلانية سيصبح أسعد الناس، ويعتقد رجل الأعمال أنه إذا أنهى الصفقة الفلانية سيصبح أسعد الرجال، وتعتقد الفتاة أنها إذا تزوجت فلان ستصبح أسعد فتاة. كلنا يبحث عن السعادة في هذه الأماكن الخارجة عن أنفسنا، وكلنا يعرف أنه إذا حصلنا على هذه الأمور تحصل حالة من الفراغ، ثم نبدأ نبحث عن هدف آخر لملء هذا الفراغ. مع أن كل الفلاسفة والعلماء والأنبياء وكل المفكرين أجمعوا على أن السعادة الحقيقية هي عبارة عن سلام داخلي تشعر به في داخلك، هو طمأنينة inner peace تشعر به في داخلك بغض النظر عما يحصل حولك من أمور. مين في رأيك أسعد الناس من الأسماء التالية؟ رونالدو، مايكل جاكسون، بيل جيتس؟ والله أتوقع بيل جيتس. يمكن رونالدو، ما في قيود عليه في حياته. بيل جيتس. بيل جيتس. هم كلهم عندهم موهبة، ما هذا اللي يخليهم سعيدين. أنا أفكر أن يكون رونالدو. إذا أردت أن تفرق بين السعيد وغير السعيد فانظر إليهما عند المصاب، فتجد أن السعيد إذا جاءته مصيبة قد يحزن، والحزن طبيعي، ولكنه يحزن ليوم يومين ثم يبدأ في عمله بشكل طبيعي. أما غير السعيد إذا حصلت له مصيبة فتجده يكتئب ويلجأ إلى المخدرات والسجاير، وقد يجلس سنة أو سنتين تتلخبط حياته كلها بسبب هذا المصاب. فانظروا إليهما عند المصاب وستعرفون من هو السعيد ومن هو غير السعيد، من هو الذي عنده سلام في داخله ومن الذي يفتقد إلى هذا السلام. لذلك إخواني وأخواتي نجد أن القرآن الكريم تكررت فيه كلمة السلام وكلمة الطمأنينة 31 مرة، بينما كلمة السعادة لم تتكرر سوى مرتين فقط، ونجدها مكررة في أمور في الكلام عن الجنة وعن الدار الآخرة. وأيضا نجد أنه في الصلاة يوجد السلام على النبي صلى الله عليه وسلم والسلام على عبادنا الصالحين، ونختم الصلاة بالسلام عليكم. أيضا تحية الإسلام هي السلام عليكم. فنجد أن الهدف المنشود لدينا نحن المسلمين ينبغي أن يكون أن نحصل على هذا السلام الداخلي. خير من عبر عن هذا السلام الداخلي هو ابن تيمية رضي الله عنه، وله كلام جميل حيث يقول: ماذا يصنع أعدائي بي؟ أنا جنتي في صدري، هي معي أينما ذهبت. فإذا نفاني أعدائي فنفي سياحة، يعني إذا نفوني فهي فرصة أن أتعرف على بلاد الله الواسعة. وسجني خلوة، فإذا سجنوني فرصة أن أخلو بالله سبحانه وتعالى وأذكره. وقتلي شهادة. فانظروا كيف كان رضي الله عنه يحول المحن إلى منح بهذا السلام الداخلي الذي كان يملأ صدره رضي الله عنه. عندهم سعادة مؤقتة دنيوية بس ما في سعادة داخلية. متهيألي اللي بيبحث بيضيع حياته بس في العمل، متهيألي ما عنده رضا، يعني ما عنده سعادة، والسعادة يعني رضا. السعادة في الإسلام. كثير ناس عندها فلوس بس ما هي سعيدة جوة قلبها، أهم شيء سعادتك. يعني أنا أعتقد السعيد اللي يكون يعني مؤمن بالله، مؤمن بالرسول، ومؤمن يعني في داخله في إيمان. يعني أدعو الله سبحانه وتعالى أن يدخل هذا السلام الداخلي في قلب كل مسلم بمناسبة هذا الشهر الكريم، إنه على ذلك قدير سبحانه وتعالى.